السلام عليكم الخوت. اليوم غنتكلموا بوضوح وبلا زواق وبلا عاطفة. المنتخب المغربي دار أهم حاجة، وهي الرباح والتأهل، ولكن الأداء علامة استفهام كبيرة. مباراة تنزانيا اللي كانت كتبان على الورق سهلة، واللي بزاف كانوا حاقرينها قبل الماتش، تحولات لكابوس وعشنا فيها الأعصاب حتى لآخر دقيقة. اليوم غادي نحللو كيفاش إبراهيم دياز هز الفرقة بوحدو واعتقنا من كارثة، وشنو وقع لأفكار وليد الركراكي، والخبر الصادم ديال إصابة عز الدين أناحي اللي غادي تقلب الموازين، وشنو كيتسنى الأسود في مباراة الموت ضد الكاميرون، ونقاط الضعف ديالنا في هذا الماتش. نبداو بالمشكل الكبير واللي هو سي وليد الركراكي. اليوم المدرب بان مفلس تكتيكيا، وبان بلي الخطة ولات محفوظة ومكروهة عند الخصوم. المنتخب المغربي ضد تنزانيا كان تايه في التيران وتالف ودايخ. شفنا عجز تام في إيجاد الحلول الهجومية، فرقة كتدور الكرة ولكن غير كتوصل للمربع العمليات كتوحل. ما كاينش الربط، ما كاينش التوغل، وما كاينش اللي يكمل الهجمة. الكراكي بقى كيتفرج والمنتخب كيعاني باش يصنع فرص حقيقية، وهذا الشيء كيطرح ألف سؤال قبل الماتشات الكبار، خصوصا أننا مقبلين على ماتش اللي حاسم واللي نقدروا نعتبروه هو أول اختبار حقيقي لوليد الركراكي واللاعبين ولينا حنا كمنتخب مغربي. إذا نبداو بنقاط الضعف. أولا الدفاع، واللي كان كارثي. الدفاع اليوم كارثي بواحد الطريقة رهيبة. اليوم المنتخب بان هشيش بزاف اللور، أي كرة طويلة من تنزانيا كانت كتشكل خطر. المشكل الأكبر كان في الخروج بالكرة، في البويلد اب. اللاعبين وحلو في كل مرة ضغط علينا فيها الخصم. كثرة التمريرات الخاطئة في مناطق خطيرة اللي كانت قادرة تخرج علينا. بزاف ديال لي ديشي. أقرد ومسينا غير كيدورو بحال الهبل النور، واحد كتكعبل ليه الكرة في رجليه وكان غي يدبر لينا على بيت. كنهضر على سي أقرد، واحد أصلا ما كاينش مرفوع. الدفاع مهزوز، والوسط ثقيل في التحول من الدفاع للهجوم. وهذا الشيء خلى المنتخب التنزاني يطمع فينا بزاف ديال اللقطات. أبرزه هادي اللي لولا رعونة مهاجمي المنتخب التنزاني لكانت للنتيجة رأي آخر. ولكن الحمد لله كاين لاعب سميتو إبراهيم دياز. لولا المجهود الفردي والعبقرية ديال هاد السيد كنا غنكونوا في كارثة اليوم. دياز هو اللي فك الشفرة، وهو اللي خدا الماتش على كتافو فاش كان كلشي خايف ومستريسي ودايخ. وقدر يماركي بيت مجهود فردي خالص بطريقة ديال اللاعبين الكبار كلاستا. كيفاش طلب كرة، الدريبل اللي دار المدافع التنزاني، كيفاش اختار الزاوية اللي صعيبة اونجل فيرمي وضربها بديك القوة، قدر يخادع بها الحارس التنزاني. وغنخلي لكم لقطة فكرتني شيئا ما في الهدف ديال ميسي ضد أرسنال 2010 من دوري أبطال أوروبا، الهدف الرابع. نوعا ما هدف الخلاص. دياز بين اليوم بلي هو القائد التقني في الملعب. باش غابت الحلول الجماعية درت اللمسة السحرية ديالو وأنقذ ماء وجه الركراكي والمنتخب المغربي. ولكن باش نكونوا منصفين، إلا كان دياز هو المنقذ فبلال الخنوس كان هو المحارب في التيران. تبارك الله على هذا الولد. اليوم قدم درس القتالية والجرينتا. الخنوس ما وقفش، كان كيدابز ويقاتل على كل كرة ضايعة بحال هي آخر كرة في عمره. اللي عجبني أكثر هو الذكاء التكتيكي ديالو. شفناه كيفاش كيدير مترابطات دي تريانغل عالمية مع أشرف حكيمي وإبراهيم دياز. التفاهم بيناتهم كان هو النقطة المضيئة الوحيدة في بناء الهجمات، خصوصا في الشوط الأول. الخنوس كان كيعرف فين يوقف وقتاش يجري، ديما متمركز بين الخطوط في الهالف سبيس باش يهرس الضغط ويطلب الكرة في مساحات اللي ذكية وماشي غير الهجوم.
بلال كان كيرجع يجري باش يساند الدفاع ويعاون حكيمي فاش كتطلع تنزانيا في المرتدات. أداء متكامل كيستاهل عليه كل الاحترام. وهذا الشيء علاش إلا رجعتوا للفيديوهات اللي قبل غادي تلقاوني قلت كنتمنى وليد الركراكي يعطيه فرصة. والحمد لله بلال الخنوس ما خيبنيش. دابا ندوزو لوسط الميدان ونقاط الضعف. والمشكل الكبير بان في وسط الميدان وبالأخص أداء العيناوي. صراحة اليوم العيناوي ما كانش في المستوى المطلوب وما شفناش النسخة اللي كنعرفوه بها. اللاعب بان تايه، ضايق في التيران، ثقيل في اتخاذ القرار، وما قدرش يفرض السيطرة ديالو ويعطي توازن الوسط. فاش كان الخصم كيضغط العيناوي كان كيلقى صعوبة باش يخرج كرة نقية، وهذا الشيء زاد خنق المنتخب وعزل الهجوم على الدفاع. أداء كيطرح تساؤلات كثيرة على المستوى اللي بان به العيناوي. واش تأثر ربما بالغياب ديال هناحي؟ واش قيدوا المدرب بتعليمات دفاعية أكثر أو بتعليمات خاصة؟ حيت حتى دفاعيا ما شفناش واحد الابتكاك منه، ما شفناش واحد التحامات، ما ربحش بزاف ديال الديال. ربما واحد كرة ولا جوج اللي بان وخرجهم مزيانين وقدر يفتكهم. آه لولا لحسن الحظ أن نقطة ضعف منتخب تنزانيا هو وسط الميدان. ما عندهمش ميليو قوي. أي منتخب آخر كن على يقين بهذا النيفو اللي لعبتي بيه اليوم وبهذا الأداء ديال بعض اللاعبين بحال العيناوي بحال السيباري اللي ما كانش داك السيباري اللي كنعرفو، ولو أنه لحد الساعة باقي ماشي في لافورم. يمكن أثرت عليه دوك الانتقادات من بعد ما اختار المدرب يبدا به كجناح في المباراتين الأولتين. لكن للأسف الفرحة ما كملتش. الخبر اللي نزل علينا بحال الصاعقة قبل الماتش هو الإصابة ديال عز الدين أناحي، والصور كانت واضحة. رسميا انتهاء بطولة كأس أفريقيا بالنسبة لعز الدين أناحي. هذه ضربة موجعة بزاف في وسط الميدان، حيتاش أناحي هو الكلي ديالنا اللي كيخرج الكرة بسلاسة وكيربط بين الخطوط. ونحي هو اللاعب الوحيد البوكس تو بوكس اللي عندنا في المنتخب، وغيابه غيخلي فراغ كبير. والركراكي دابا في موقف لا يحسد عليه باش يلقى البديل، وكيتحمل المسؤولية ديال الاختيارات ديالو. اللائحة اللي جاب معاه في لاكار هادشي دوينا عليه من قبل، كاين لاش نويو عليه دابا وماشي وقته. حنا كنويو من مورا النتائج. فنتمنى المدرب يتخذ أقرب حل وأقرب قرار يعوض به أناحي. حيت حنا هنا ما كنهضروش على لاعب عادي، حنا كنهضروا هنا على لاعب كانت اللاعبين الكبار، لاعب اللي ماركا على ريال مدريد، والكل كيعرف قيمة أناحي النحلة ومن لا يعرفه. ودابا نساو تنزانيا حيت الاختبار الحقيقي هو اللي كيتسنانا في ربع النهائي. المواجهة غادي تكون ضد الكاميرون. الكاميرون ماشي هي تنزانيا، منتخب قوي بدنيا شرس وعنده خبرة كبيرة إفريقية. واللي يتفرج في الماتش ديال اليوم غادي يعرفني على اش كنهضر. راه ربحوا جنوب افريقيا ب2-0. اللي قصاتك جنوب افريقيا، اللي قصاتك اخر نسخة. اذا دخلنا بنفس الاداء الدفاعي الهزيل وبنفس العقم الهجومي اللي شفنا اليوم، كن على يقين ان النتيجة غتكون قاسية. غادي يكون اقصاء مذلل. خاص وليد يراجع راسو ويقلب على حلول حقيقية وواقعية لتعويض أناحي وتصحيح الأخطاء قبل فوات الأوان. سؤالي لكم الخوت، واش كتظنوا المنتخب قادر يتجاوز الكاميرون بهذا النيفو؟ واش كتظنوا أننا قادرين نربحوا الكاميرون بهذا المستوى اللي بنا به اليوم؟ شكون في نظركم هو البديل الأنسب لأناحي؟ خلوا لي آراءكم في التعليقات، وما تنساوش لايك، تابوناو في لاشين، وخلي كومونتير زوين إلا عجبك الفيديو. ديما مغرب ولكن خاص الخدمة. السلام عليكم. تهلا.